عسلامة، مرحبا بكم، معكم ايهاب كالعادة في فيديو جديد. نحن توكا موجودين بالضبط في منوبة في النهج اللي مقابل l'arrêt نتاع المترو. توك ماشيين ال Sky Mall Informatique. نشوف، هذا هو boutique Sky Mall Informatique. ال garage هذا ما نعرفش عليه مسكر. حاسيلو هاكا ندخل مع بعضنا الفيديو. فرقنا. السلام عليكم. السلام عليكم، دقدقنا جينا كي قدينا. ça va؟ الحمد لله، نقصوا لك الفن ساعة. شنو احوالك؟ شنا، الحمد لله. ايوا. شنو هي الاجواء؟ انا خويا السخانة تقلب. هكا هو، كان تشوف انا جاي transport تويك. يا معلم. كما تشوفوا هذا هو البوتيك نتاع Sky Mall الجديد. خويا، شكون شاورك باش تصور؟ انا صحافه، ما نشاور حد، صحافه. صحافة وين؟ ولا عندك اكتاف صحاح خويا، داخل علينا تصور هكاك. لا، كل حاجة في بلاصتها. كيفاش ما نسلمش عليك؟ تو انا دخلت في الكاميرا في درا شنيا في السين. ايوا. اي c'est santé. جينا اليوم من غير ما نشاوروا مول البوتيك، معناتها باش نخمموا باش نعملوا review، نشوفوا حاجة هنا نعملوا عليها review هكاكا، وكان تحبوا نختاروا اي قطعه بها هنا نعملوا دوره ونشوفوا. اش قولك؟ اش قولك؟ انت ما عرفتش بينا انا شنو هي البلاصة اللي انت فيها، كيفاش عرفتنا، كيفاش جيت؟ تو صحيح عرفنا بعضنا في فيسبوك وتقابلنا بحذا Mega PC، صحيبنا اللي نعطيه التحيه، فهمتني؟ الحمدي وخالد، تعرفنا غادي. OK، صدمت علينا direct. شكونك انت وشكوني انا واحنا وين وفاش نعملوا وفاش نبيعوا؟ انا كان تعرف ايهاب، حاليا وليت يوتيوبر، حاليا يوتيوب اسمه ايهاب اش. هذا كان الناس كل تعرف. ما عندكش برشا من اللي حليت البوتيك هذايا، ريتها في post على فيسبوك وريت ال site من قبل، وذاك عليه خممنا كي اننا نصدموا على البوتيك، هكا حبينا نفلوقيو. مرحبا. فيك اكثر. خلينا نحكي في ال micro، test test، امور وين به. bon، الناس الكل كيما تعرف سيف جيكو معروف من قبل في ال matériel، في ال hardware، في ال gaming، في الجو، في الضحك، في اللي تحبوا انتم. تعرفوني قبل وين كنت وبعد وين مشيت. توا الحمد لله ناب علينا ربي وعملنا حجر تيت وحاليا Sky Mall Informatique. الحق مانيش وحدي، عندي شريكي اللي نقدم له تحية كبيرة ياسر اللي هي مرت. Sky Mall عندها توا عام نخدموا معناها par Facebook par site web. توا حلينا البوتيك نتاعنا هذه في منوبه، normalement l'adresse تعرفوها هكا في ال site skymail-informatique.com، spécialisé في les PC gamers، معناها في les composants تاع hardware، معناها les cartes mères، les cartes graphiques، les processeurs، الجو هذاك الكل، les water cooling، les boîtiers، les accessoires، les périphériques gamers، clavier، souris، casque، tapis، الدنيا الكل. Normalement عملنا ال tour فاش نحكيو، تو يوريكم هو الجو شنو موجود ويختار قطعه كيف ما قال من بكري يعمل عليها review. مرحبا به. OK، نشوفوا les produits الموجودين هنا. هنا تلقاو les cartes graphiques و les cartes mères، كل شيء disponible، غير انت يطلب وكاو. كما تشوفوا التالي zone ال Razer وال MSI ضربه بالزوم. غاديك تلقاو les mat gaming، معناها les périphériques، clavier، souris، manettes. كل شيء موجود غاديك، تلقاو les tapis، les claviers، les souris، les manettes، كل شيء tout ce qui est gaming غاديك موجود. وين تلقاو les processeurs تاع Intel، بالطبيعة ديما محتلين الصداره، مازالت ما حلتش علينا AMD. الفوق تلقاو les boîtes d'alimentation تاع ال Keepout نتاع ال Corsair، كل شيء موجود هنا، ما شاء الله ربي يزيدك. غاديك نلقاو les casques ونلقاو les écrans moniteurs. ليش عرفت ال cooling خويا؟ اوه، كيما تشوفوا توكا غاديك اللوطه نتاع les water cooling نتاع ال H. 110 i GT هذاك، وال H55 اللي تعرفوه اللي ركبناه في ال montage PC، وال H75. وعندك pâte thermique، امورك مريقله. Les écrans هاكم كيما تشوفوا فيهم، فما من 20 حتى ل 27 pouces، تختاروا انتوما تنجموا. فما راهو d'autres modèles معناها ماهمش exposés في البوتيك، عندنا في ال stock الداخل، عندكم في ال site كل شيء. Les accessoires الصغار المعروفين، clavier، souris. لحظة بركة بالله، خلينا نفرحوا بيه. ايش اخويا داي الصحافة تصور فينا اخويا. Les cartes mémoire، les flash disque، هذوكم الحاجات العاديين. وعندك les boîtiers وراك، حاجة nouveauté في تونس، عندنا ال modding، les boîtiers معناها نخدموهم نحنا personnalisés. فما عندك على اليمين هذاك PC، خدينا ال thème Metal Gear Solid، هكا معمول militaire وجو. اجا قرب معايا زيد نوريك les détails نتاعو غادي، camouflage. شوفوا الريق لهنا، عندكم سيل كرتوش بحذا ال disque dur. عندكم معنا هنا PC inspiré من Mad Max، هكا تغزروا له، حايد حربي مدقدق بكله مصدد، فهمتني، مضروب بالكرتوش، Mad Max. الروايق. هيك هواي، شد كامل انت تو. تويكا نرجع لكم مرة أخرى، كما حكى لكم توكا جيكو سيف على كل شيء اللي موجود توكا هنا في البوتيك. باش نختار تعال باش نعمل. توكا باش نختاروا قطعة باش نعملوا عليها review. برا ندورو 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 ندورو. غادي كنلقاو les claviers وكل شيء. هذاك ال review نتاعها تستحق وقت كبير برشا، حاب باش نتستيوها باش نعرفوها اكثر، نشوفوها compatible مع les gamers ولا لا. ما واحدش يعطي les GB تسيبيت من غير ما يتستيهم. حاسيلو كيما تشوفوا هنا les cartes graphiques. Tiens، توكا هنا تلقاو ال carte graphique MSI Pro Carbon كل RGB جديده. لو سمحت عشان ناخذها. ال carte mère كما تشوفوا فيها، ال cartes graphiques الكل مدوخوني. حاسيلو كان كتن تلقاو نعملوا عليها review ونعملوا رأيك نتاعنا الكل. Lumberjack Refix.